السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي قناة سلسلة لقاء مع الموجه. مرحبا بكم في فيديو آخر شرح مصور جديد اللي كنعرضوه لكم على القناة ديالنا. اللي باقي ما شافش الفيديوهات اللي حطينا ديجا على القناة، هذه فرصة ومناسبة أنه يتعرف على جديد الشروحات اللي حطينا، وكذلك أنه يتابونا في لاشين ويفعل الزر ديال الجرس باش أنه يتوصل بجديد الفيديوهات اللي كنحطوهم على القناة. ممكن كذلك أنكم ترجعوا للفيديوهات ولا القائمة ديال الفيديوهات اللي حطينا، ففيها بزاف ديال الحوايج اللي غادي تستافدوا منهم الشيء الكثير اصدقائي صديقاتي. دونك تنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله تعالى فاحنا من بعد ما طرقنا المعهد الوطني للتهيئة أو التعمير، وكذلك التسجيل في معهد الحسن الثاني للزراعة والبيطرة، وبالإضافة لزيف لينيس وغيرها من الأشياء. جاء الوقت باش أننا نمشيو ونبقاو في مدينة الرباط ونحطوا الرحال في لينساب ديال غابة. ملي كنهضروا على لينساب فهي لابريفياسيون ديال l'Institut national des sciences de l'archéologie et du patrimoine. وبغيت نضيف فقط ان ملي كنمشيو لجوجل تنكتبوا انساب فكاين كتبات لنا ولا كتفتح لنا هاد الصفحه، كنكليكيو هنا وكندخلوا مباشره للموقع الالكتروني للمعهد الوطني لعلوم الاثار والتراث. دونك هذا المعهد فهو تابع لوزارة الثقافة والشباب والرياضة، قطاع ديال الثقافة. وهناك مجموعة ديال الأشياء اللي ممكن أنكم تعرفوا عليهم من خلال هذا الموقع: البريزونطاسيون، كذلك لي فورماسيون اللي كاينين، لي ماستر، الدكتوراه وغيرها من الاشياء اللي كنصحكم كذلك انكم تكتشفوها وتعرفوا على المعهد من بابه الواسع. دونك باش ما نكثرش بزاف الهضره فغادي نكليكيو على الاعلان عن مباراة ولوج المعهد الوطني لعلوم الاثار والتراث برسم الموسم الجامعي 2021-2022. من بعد ما كنكليكي فكنجيو ديريكتومون لهاد الصفحه. بالنسبة للبكالوريا كلشي البكالوريات مقبولين، علمية تقنية أدبية، كاع الناس اللي حاصلين على البكالوريا أنهم ممكن يدفعوا لهذا المعهد ديال الإنصاف. وكذلك فالناس اللي عندهم فقط بكالوريا ديال سواء ديال 2020 ولا ديال 2021 هما اللي عندهم الحق، وتكون كونديدا ما فايتش 25 سنة، يعني تكون من 25 لتحت. وتيقول لك تاني بانه ما يمكنش انك تقبل الا ما تسجلتيش في السيت ديال الانصاب، وان هاد العمليه ديال التسجيل في الموقع ولا الفورمولير اللي غادي نتعرفوا عليه بعد لحظات فهو ضروري انك تسجل فيه. وبالنسبه لي فيليير اللي هما اكريديتي ولا اللي تم الاعتماد ديالهم، فعندنا جوج: عندنا الاركيولوجي وعندنا كذلك لا فيليير ديال لونثروبولوجي ميزيولوجي. هادو هما الشعاب اللي تم الاعتماد ديالهم، وغتقراو بطبيعة الحال 6 ديال لي سيمستر، يعني غتقراو 3 سنين باش انكم تحصلوا على الاجازه في هاد المعهد. دونك ممكن بعد ذلك انكم ديروا ماستر. دونك كنجيو حنا لهنا بلا ما نطول عليكم. هنا راه باغي يديروا واحد 2021 2022، وبقات هذه واقيلا ديال الفورمولير ديال لاني ديغنيير، ولكن راه لي ميم شوز حتى لهاد العام. دونك فاحنا كنجيو هنا برينسكريبسيون اون لين وكنكليكيو على veuillez remplir ce formulaire. كنكليكيو عليها وكنمشيو مباشره لهاد الصفحه خاصه بطبيعه الحال والتابعه للموقع الالكتروني ديال الانستا. هنا تيقول لك دخل الايميل ديالك وهنا كذلك المود دو باس ديالك. وهنا تيقول لك الا بغيت تبقى تدخل ديريكتومون، الا نسيتي المود باس كتكليكي هنا وكدير كونيكسيون. ولكن حنا باقي يلاه اول مره كندخلوا باقي ما فتحنا لا كونت لا حتى شي حاجه، لذلك غادي نديرو سون روجيستري باش نمشيو. من بعد ما كنديرو سون روجيستري فكنجيو لهنا وكنعمروا مجموعه ديال الاشياء اللي ضروري انكم تردوا البال ملي تعودوا تعمروها. فهنا كندخلوا البرينون ديالنا ولا الاسم ديالنا، هنا الاسم العائلي ديالنا، وهنا كذلك لا دات دو نيسونس، هنا كنديروا النهار فين تزادينا، هنا الشهر، وكذلك هنا كنديروا السنه فين تزادنا، وهنا كنديروا الايميل ديالنا. وبعد ذلك كنديروا هنا
المود دو باس ديالنا، يعني كلمة السر ديالنا، وكنعاودو هنا ماشي بالضرورة تكون الإيميل ديال الإيميل ديالكم، ولكن ديروا واحد كلمة سر اللي ممكن أنكم تعقلوا عليها، وممكن كذلك أنكم تكتبوها في ورقة باش أنكم ترجعوا ليها في كل وقت وحين. أصدقائي صديقتي، وبعد ذلك كديروا سونغيجستري باش نمشيو ليطاب سويفونت. من بعد ما كندخلوا المعلومات ديالنا كيطلع لكم هذا الميساج: votre inscription a été effectuée avec succès. تيقول لك رجعوا للايميل ديالكم باش انكم تتبعوا لي انستركسيون ديال لاكتيفاسيون ديال لو كونت ديالكم. بعد ذلك كنديروا كونتينيي. كما كنتو معايا اصدقائي، رجعنا للصفحه الاولى، يعني غادي نمشيو للايميل ديالنا ونشوفوا داكشي اللي صيفطوا لينا، وبعد ذلك كنجيو وكنديروا كونيكسيون باش ندخلوا الايميل ديالنا، وكذلك كلمه المرور، وبعد ذلك غنديروا كونيكسيون باش ندخلوا للحساب ديالنا وندخلوا دوك المعلومات الشخصيه الخاصه بنا بطبيعه الحال. من بعد ما كنمشيو للايميل وتنأكتيفيو لو كونت ديالنا، فضروري اننا ندوزو من 3 ديال لي زيتاب اللي محددهم لينا المعهد ولا هاد لا بلاتفورم فين كنتسجلوا. فهنا كدير مكان الازدياد ديالك، كدير التليفون ديالك، هنا كدير التليفون ديال الاب ديالك ولا شي واحد اللي وصي عليك، الام ديالك ولا الخال ديالك ولا العم ديالك. هنا كدير المدينه ديالك، مثلا حنا غنجيو مثلا غنديرو زاكورا. كذلك كتنزل وكدير هنا النيميرو ديال لاكارت ناسيونال ديالكم. هنا ديما ملي كتشوفوا هاد السي اي ان فهو كيعني الرقم ديال بطاقه التعريف الوطنيه. وبعد ذلك كتجي كتسكاني هذيك لاكارت ناسيونال ديالك، هي الفوتوكوبي ديالها من جوج ديال الجهات، ولا ممكن تجمع دوك الجوج ديال الجهات تجمعهم في ورقه واحده، وكتجي كدير تيليشارجي هنا، وبعد ذلك كدير اونغيستري باش نمشيو ليطاب سويفونت المتعلقه بلي زانفورماسيون سكولير. وبعد ذلك كنديروا لا كونفيرماسيون ديال لا كونديداتور ديالنا. دونك نعمروا هادشي ونمشيو ليطاب سويفونت اصدقائي. بعد ذلك اصدقائي هنا كنجيو كنديروا كود مسار ديالنا، ولا كود ناسيونال ديال ليليف الا كان عندكم سي ان او. ما كانش عندكم ديروا كود مسار ديالكم هنا السنه فين حصلتوا على البكالوريا. دونك هما محدد لكم جوج: واش خديتوها في خلال الموسم الدراسي ديال 2019 2020 ولا 2020 2021. ديال هذا العام راه هي 2021 2021، ديال العام الفايت هي 2019 2020. دونك هنا كدير المونسيون باش حصلتي على البكالوريا، واش حصلتي عليها باسي بيان ولا تري بيان. وضروري انكم تجيبوا اسي بيان ولا بيان ولا تري بيان باش انكم تقبلوا في المعهد. اسي بيان ديما كتبدا من 12، ديما عقلوا عليها 12 نقطة مثلا 97. هذه هي لا موين جينيرال اللي تيقصدوا بها. بعد ذلك هنا اللغة الثانية واش هي الألمانية ولا الإنجليزية ولا الإسبانية ولا الإيطالية. دونك حنا نديرو أونجلي. وبعد ذلك هنا النقطة ديال اللغة الأجنبية الأولى في الامتحان الجهوي. دونك حنا نديرو مثلا 12 7 ولا 78. هنا كذلك اللغة نوت دو لا لونغ دو لا دوزيام لونغ إترونجير. دونك حنا ما عندناش، حنا نديرو مثلا شي نقطة أخرى معنا نوت ريجيونال دو لا دوزيام لونغ إترونجير. دونك غدير نتوما ديال الامتحان الوطني. مثلا نديرو حنا مثلا حنا هي اللي انا كنقدر هنا التيب ديال الباك: واش خديت باك مثلا سيونس مات ولا سيونس فيزيك ولا ايكونومي ولا شي حاجه. دونك حنا نديرو سيونس مثلا سيونس ايكونوميك مثلا ايكونوميك. نتوما ممكن ديروا شي حاجه مثلا ليتر ولا سيونس زومان. وبعد ذلك هنا كيطلبوا منك انك دير الدبلوم ديال البكالوريا. ممكن ديروا ولا لاتيستاسيون دو ريوسيت او بكالوريا. المهم شي حاجه اللي كتثبت بانك راه فعلا حصلتي على البكالوريا، اما دير بيان النقاط ولا دير الدبلوم ديال البكالوريا. وكذلك يكون ما يفوتش الحجم ديالو 2 ميغا، ويكون بالصيغه ديال جي بي جي ولا جي بي او جي ولا بي دي اف. كتجي هنا كتليشارجي، وبعد ذلك كدير اونغيستري باش نمشيو ليطاب ديرنيير المتعلقه بلا كونفيرماسيون ديال لا كونديداتور ديالنا. فقط غير ردوا البال هنا ملي تبغيو تدخلوا النقاط ديالكم، فضروري انكم ديروا مثلا 12 يعني فاصله
النقطة فاصلة 45 ولا 78 ولا شوفوا نتوما شحال عندكم. من بعد ذلك كديروا enregistrer. ووصلنا للمرحلة الأخيرة وهي المتعلقة بأنك كتأكد بأن صحة المعلومات اللي دخلت راه صحيحة، وأنك راه كتوفر على هاد الشروط اللي محددهم المعاد وكذا وكذا. جو confirme que les informations communiquées sont exactes. وبعد ذلك كدير هكا وكدير enregistrer. دونك انا ما غاديش نكمل التسجيل، دونك باعتبار انني فقط غير درت هذا الشرح باش نشرح لكم لي زيتاب اللي كاين. اصدقائي تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. رجاء باش كدعم وتشجيع لينا فتابوناو في الشين وفعلوا الزر ديال الجرس وبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم باش حتى هما يستافدوا كما استفدتوا حتى نتوما. ونتلاقاو في شرح اخر ان شاء الله تعالى. دمتم في رعاية الله وحفظه.